بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا ما شاء الله. سبحان الله سبحان الله. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. سبحان الله. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. سبحان الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت الله أكبر. سبحان الله سبحان الله. القوم الكافرين.
واعف عنا واغفر لنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله. أنت مولانا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى